يلا يلا بسرعة علشان نهرب. يا عمري بتفكها عشان يلحقوا يهربوا. طب هما الناس دول هيشوفوهم ولا هيلحقوا؟ انا معرفش، بس احنا هنشوف مع بعض دلوقتي وهنعرف اذا كانوا هيلحقوا يهربوا ولا الناس دي هتبقى شافتهم وهتقوم لحقاهم، فاحنا هنعرف مع بعض. طب واللي متعلقة دي واللي الراجل ماسك رجليها دي هتعمل ايه؟ يا عيني عليك يا بنتي، رجلك ممسوكة ليه كده يا بنتي يا ضنايا؟ محدش يتكلم، محدش يطلع صوت علشان هما يعرفوا يهربوا. ماشي؟ شطورين. ايوه كده، بحبكم وانتوا بتسمعوا الكلام. هربوا المجرمين، الناس اللي احنا خاطفينهم هربوا. قوم قوم يا عم انت نايم، والبنات هربوا. ده احنا ليلتنا ليلة، ده احنا هنلبس في الحيطة. هو ده وقت نوم؟ قوم يا اخويا، قوم يا ضنايا قوم. ايوه بقى، شفت عملوا ايه علشان يقدروا ينقذوا البنت اللي كان رجليها ممسوكة دي؟ عالم بنات عسليات امارات كيوتات. شفتوا حلاوتهم، شفتوا طعمتهم. ما تلحقوا بقى، انتوا لسه هتتكلموا؟ ما تهربوا يلا، لسه هتقعدوا ترغوا؟ مش احنا ايوه بنحب نتكلم ونرغي، ايوه بس يعني كل حاجة ليها وقتها يا جماعة، يعني مش هنرغي في اي وقت، يعني لازم الاوقات اللي نرغي فيها تبقى اوقات مناسبة يعني يا جماعة، علشان خاطر ما ينفعش، ما ينفعش يا حبايبي، الوقت لازم يكون مناسب. هنقعد نتكلم بقى، هنقعد نتكلم، هنقعد نرغي ونقعد نتكلم. طب وبعدين واخرتها ايه؟ اخرتها ايه قولي؟ خرجتوا البت المسكينة الغلبانة اللي كانت متشعلقة فوق وممسوكة رجليها. دي مش اخلاق بنانيت خالص يا بنانيت، مش اخلاق سكاكر. اخس عليكو اخس. عمو رجع، اديله اديله، عبيله واديله. اديه يا بت ما تخافيش. ايوه ترحمهوش، محدش يرحمه، ده عمه. بقى انت كنتوا عايزين تخطفونا احنا؟ هو انتوا مش عارفين احنا مين ولا ايه؟ ده احنا البنات، البنات البنات الطف الكائنات. يا بنات يا بنات يا بنات. جه عمو التاني، ايوه بقى اديله. انا بحب اوي الحاجات دي. بحب اوي الاكشن، اكشن.不要在这无谓的争吵，我告诉你们，别叫晚安，晚安。这个年完，原来没有跑出去。我们就是不跑怎么着啊？我们就是来留下来抓你们的。就是了啊！告诉你们，你们是逃不掉的。我告诉你，外面每个路口都有我那兄弟在外面站着。我们逃不掉，要再同归于尽。现在是法治的社会，你们抓我们干什么？就是，还抓了这么多女孩子啊！就是啊，抓你们干嘛？肯定是抓你们卖到大山里面去。
卖给那个老头！你们这些可恶的人贩子！兄弟，卖他！怎么回事啊，兄弟？怎么回事？兄弟，怎么样？兄弟，跟我走！哎呀，我这自身难保了，我走慢慢想抓人，我找到路人报警了，报警了是吧？好，你报警！你们找死居然敢报警，我们大哥不会放过你们！放了你们！如果不是我们想办法逃脱的话，能失去了下场，做到这种下场，那我们是痛不欲生、骨肉分离的了啊！就是这个警报得好，必须要将我们受到法律的制裁。就是啊，拐卖人口那可是重罪啊！你们藐视法律，丧尽灭亡的！兄弟，快过来！来！你还叫人是吧？啊，叫他！你叫警察来了，刚好跟你们一网打尽。哎呦！说，你们两个想把我们卖到哪里去？哪里去？我们的大哥肯定要把你们卖到那个大山或是金三角那边了。你可知道，那都是有去无回的地方。你们挣钱，居然为了挣钱不择手段！我告诉你们，我今天非揍死你们！加油！兄弟，帮我咬开他！是什么？他不打电话报警了，你们怎么跑出去外面了？我走了一条路。不怕，我们把他们带上。警察应该也快来了，我们去接应警察。我们3个弱女子，他们2个大男人，等下还有，把他敲晕。